كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ومرحبا بكم في فيديو جديد على القناه ديالكم لو في ميزون. من المقادير والمكون الاساسي راه باين شنو الوصفه ديال اليوم، فهي الذره اولا القليه اولا البوب كورن اولا الفوشار، كل واحد شنو كيقول ليه. فبما انه اليوم راس سنه، كنتمنى ندخل عليكم ان شاء الله بالصحه والسلامه، وكل متمنيات يا ربي زوينه، ويا ربي ترفع علينا هذا الوباء يا ربي. فانا والوليدات غنتفرجوا في ان فيلم هاد الليله، حنا غير بوحديتنا. الله يرفع علينا يا ربي هاد البلاء. فغندير لهم بوب كورن، وحبيت انني نتقاسموا معكم حتى نتوما تستافدوا معايا واحد شويه. ودابا نبقاو مع المقادير ومع الطريقه. فانا غنقدم لكم 6 ديال الشكيلات، 3 مالحين و3 حلوين. فبالنسبه للمقادير يعني ما يكونش عندنا مقادير بالغرام وداكشي، لان على حسب الكميه اللي غديروا نتوما، وعلى حسب يعني النكهه كيفاش كتبغيوها، واش كتبغيوها تكون باينه بزاف ولا لا. بالنسبه للحلوين فغنديروا واحد اوريو اللي كيكون فيه اوريو مطحون مع الشوكولاته البيضاء. غنديروا واحد لوتوس اللي فيه البسكويت ديال لوتوس مطحون مع لاباط لوتوس. وكاين ديال الكراميل غيكون فيه السكر والزبده. بالنسبه للملح فعندنا هنا بالجبن، عندنا بارميزون مطحون. عندي كذلك هنا هذا غيكون بالزعتر والثومه، فهذا كيجي رائع، كيجيني بحال البيتزا، المذاق ديالو كيجي قريب من مذاق البيتزا. وعندنا هذا بالخضر المجففه مطحونه، كناخذها وكنطحنها. هاد الخضر هذه راه متوفره في الاسواق، كناخذها وكنطحنها كتعطيني هذا الشكل هذا. ودابا نبقاو مع الطريقه ديال كل شكل. فاول مرحله غنديروا خدينا كاميله، درت فيها شويه ديال الزيت الروميه ومليحه، وغندير فيها الذره ديالي. يعني غنطيبها بطريقه عاديه، واخا غندير يعني واخا شكيلات الحلوين حتى هما غندير الذره ديالهم شويه د الملحه، حيت داك التوازن ما بين المالح والحلو ديما كيجي زوين. دابا اون فوا غتبدا تطرطق ليا، غنغطي الكاميله وغنخليها حتى طيب، ومره غنحركها باش ما تحرقش ليا. من بعد ما طابطينا القليه ديالنا، دابا غنقسموها. اول شكل غنبداو به هو الشكل ديال الاوريو والشوكولاته البيضاء. فذوبنا هنا الشوكولات بيض، وغنرشوا عليه هاد اوريو مطحون، وغنخلطوه هكا حتى كيتلبس لينا كامل داك الشوكولات والاوريو. ودابا غندوزو للشكل الثاني. الشكل الثاني هو ديال لوتوس. فخدينا هاد لاباط لوتوس هكذا وذوبناه واحد شويه. انا هنا عندي هذه كرانشي، كاينه العاديه فما لقيتهاش، لقيت غير عادي وجبتها حتى هي كتعطي واحد التقرميشه زوينه. صافي نخوي شويه هكذا، ونخوي شويه ديال بسكوي لوتوس مطحون، ونفس الطريقه كنبداو نحركو. بصراحه هاد الشكيلات يعني ديال البوب كورن كيجيو مختلفين وكيجيو بنان، يعني حيت كاين الصراحه اللي ما عندوش بزاف مع الذره، بهذه الطريقه اكيد غيعجبو. دابا غندوزو للشكل الثالث الحلو اللي هو ديال الكراميل. فانا خديت مقله بحال هكذا مسيسه باش من بعد غنقلبوا فيها يعني داك البوب كورن ديالنا. درت هكا السكر وغنخليه حتى كيذوب على خاطر، يعني ما كنقيسو ما والو، حتى كيبان لينا بدا كيذوب هكا من الجناب. عاد كنحركوه بشي معلقه ديال العود. الكراميل ديالنا هي داب، السكر بدا كيذوب. دابا غنحركوه هكا وغنلوحو فيه واحد المعلقه
ديال الزبده، معلقه كبيره. بالنسبه اللي كيبغي يعني الملوحيه شويه زايده، فانا ديجا درت الملحه في يعني في الدرا منين طاب. بغيتو تزيدوا مازال شويه د الملحه مع الكراميل تقدروا تزيدوا. دابا كما كتشوفوا الكراميل ديالنا وجدات، غنزيدوا ديك الذره على نار مهيله وغنبداو نقلبوها هكا حتى كتلبس لينا كلها بداك الكراميل، كتشرب داك الكراميل اللي في المقله. وكنكونوا موجدين شي طاوه اللي دايرين فيها بابي كويسون ولا شي حاجه ديال سيليكون، طابي سيليكون، باش كنطلقوها فوق منها. صافي انا دابا البطاطا ديالتي هي كلها تلبسات بداك الكراميل، غنحيدها من العافيه. دابا غندوزو الاول شكل ملح. هنا انا غنبدا ديال الجبن بارميزون اللي طحنتو، فحاولوا ديما تستعملوا شي جبن اللي ناشف، يعني ما تستعملوش موتزاريلا ولا لي دام اللي غيعلك لكم الذره. حنا غايتنا بديك التقرميشه ويلصق لينا في الذره ديالنا، فاستعملوا مثلا البارميزون، الكودا، يعني الجبن اللي كيكون ناشف. عندنا هنا زبده مذوبه، غندير واحد المعلقه ديال الزبده مذوبه حيت هي اللي كتخلي لينا داك الجبن اللي يلصق لينا في الذره ديالنا. وغنديروا شويه ديال الجبن. صراحه هادو اللي مالحين كيجيو بنان بزاف، يعني احسن من لي شيبس وداكشي، كيجيو رائعين. صافي غنخلطو هكا ونلبسو ديك القليه ديالنا مزيان. الشكل الثاني مالح هو اللي بديك الخضره المجففه. فهاد الخضره هادي راه متواجده في الاسواق، يعني فيها بزاف ديال، فيها خيزو، فيها اللفت، فيها الزعتر، فيها الثومه، يعني فيها بزاف ديال المكونات اللي كتجي بنينه الصراحه. يعني كنديرها انا في بزاف ديال الحوايج، في دي فارس مالحين مثلا ديال البريوات، ديال دي سيغار، صراحه كتجي بنينه بزاف، بقاو استعملوها. فانا طحنتها وكتعطي المذاق لهاد القليه، يعني لهاد الذره كتعطي واحد المذاق بحال ديال برينجلز، واحد النكهه في برينجلز، فكتجي بحالها تماما. نفس الطريقه غنديروا معلقه ديال الزبده مذوبه، وغنديروا غير شويه منها لانها مجهده، وغنحركوا بنفس الطريقه. دابا الشكل المالح الاخير غنديروا فيه. هنا عندنا الثومه بودر والزعتر، الزعتر اللي شويه حكيتو ما بين يديا باش يعطي شويه المذاق. فهذا حتى هو كيجي بنين، كيجي بحال يعني كتجيو بحال اللي كتاكلوا البيتزا، كتجي المذاق ديالو داك الزعتر وديك الثومه كيجي بحال اللي كتاكلوا البيتزا. فغنديروا نفس الطريقه، الزبده مذوبه، وغنديروا شويه ديال داك الخليط ديال الزعتر والثومه، ما تكتروش يعني باش ما يجيش عاوتاني المذاق مجهد. وغنخلطوا بنفس الطريقه. الشكل النهائي ديال الذره ديالنا اولا ديال البوب كورن ديالنا هو هذا. فهذا زينته بقطعه ديال البسكويت اللوتوس، هذا بقطعه ديال الاوريو، هذا كان عندي كراميل بورسالي في الدار فدوزت عليه هكا خطيطات، هذا ديال الزعتر والثومه درت ليه شويه ديال الكاتشوب من الفوق باش يجي نيت بحال البيتزا، وهذا ديال الجبن درت ليه شويه الجبن، وهذا ديال الخضره درت ليه هكا شويه ديال المعدنوس. فالصراحه ما ترددوش انكم تجربوهم، كيجيو بنان بزاف بزاف. الوليدات كذلك كيحماقوا عليهم، خصوصا الحلوين. واحسن يعني من الحوايج اللي كنجيبوهم من برا. مثلا الا جايين عندنا شي اصدقاء اولا بغينا نتفرجوا في ان فيلم كنجيبوا يعني حويجات اللي مالحين من برا اولا دي بسكوي، فهادو بطبيعه الحال احسن بزاف، يعني لا مذاقا ولا كذلك اقتصاديين وكيعجبوا الجميع وصحيين.
الفيديو ديال اليوم وصلت النهايه ديالها. كنتمنى ان الوصفه ديال اليوم تكون نالت الاعجاب ديالكم، ولتاني مره كنقول لكم سنه سعيده يا ربي عليكم، تدخل بالصحه والسلامه وكل ما تمنيتو ان شاء الله، ويا ربي ترفع علينا هذا الوباء ونرجعوا لحياتنا الطبيعيه ونجتمعوا مع الاحباب ومع الاصدقاء ديالنا يا ربي. وكيف ما ديما ما تنساونيش من الدعم ديالكم، ولا عجبكم الفيديو ديروا لايك ليه وبارطاجيوه مع الاحباب والاصدقاء ديالكم، وفعلوا زر الجرس باش توصلوا دائما بالجديد ديالنا. ودمتم بخير وعلى خير، ونشوفكم ان شاء الله في 2021.